خدمة من 2019. احنا نخدم هنا، انا اخدم هنا، بس اكو جماعة قبلي، الجماعة اللي قبلي كان چوادر، بس من 2019 الله مكنا ان شاء الله واخذنا الحسينية ان شاء الله، بنيناها ان شاء الله. واحنا صغار نخدم، احنا واحنا صغار نخدم من اجدادنا احنا نخدم وتطورنا شوية. والحسين بعد دفع، عندنا دافع قوي، احنا من اجدادنا وابائنا علمونا. انا بالاستعداد مالتي قبل شهرين ثلاثة اجهز، تبرعات تجيني والعد الموجود، والحمد لله والشكر، الحسين ان شاء الله ساعدنا. نجي هنا، احنا نجي هنا، يعني الشيء قليل عندنا، بس تجينا تبرعات هواي منه هم، حتى من المكان هذا، منام وشراب وطعام، راحة كامله، حتى مبيت عندنا. احنا شفتين، من 2:30 نبدي ريوق هذا نجهز الحد 10، نوب تبجي الثاني، الوجبات الثانية عصاير، ورا العصاير نوب الظهر يجيك بالساعة ب2 نوزع لفات فلافل ولبن وعصاير لحد المغرب، لحد قبل الاذان تقريبا ربع ساعه. اي، هذه انتي شغلنا، هو اعتيادي كلها تشكي، هي اخر يوم مشكلة عندنا، يعني صعب نودع ونروح ونترجى العودة ان شاء الله كل سنة وكل عام ان شاء الله على خير ان شاء الله. ما اقدر اوصف الشعور، يعني شو اوصف الشعور؟ هو هذا باعتبار جاي ايش تخدم، جنة هي تخدم بها مكان الحسين، شرف الي هذا وكل الخدم الطريف والمميز. احنا جاي نخدم اول سنة بالحسينيه، هاي كانت حتى ما مسقوفه بعد هي، ومر من زلمة عنده سيارة بسيطه، هو رجال ولبو احمد، قال له: اخوي، هاي عندنا ذبيحة. السنة الثانية احنا بعد ما سالنا هو رجال، السنة الثانية هم جاب لنا ذبيحه، قام تعودنا عليه رجال. على 3 سنوات انه الرجال اختفى بعد خطيه، تتصل به ماكو، قال كل سنة انا لكم ذبيحه، فراح بعد هو رجال ما حصلنا. احنا من حمزة الشرقي هو. اي، اولا اقدم نصيحة لهم، اول شيء عندنا الواجبات هي الصلاة، هاي منتهي عندهم، والنوب راحة الزائر، اهم شيء راحة الزائر عندي، ما يضايق الزائر، كون دوم يشتغل نظافه، نزل الزاير، وواجبات الزاير بعد الاكل، وهذا قلت لك ان شاء الله تطوير الحسينية نكبرها شوي ان شاء الله، ان شاء الله مغاسل جدا ان شاء الله، بركة الله دا صار ان شاء الله، والقسم ان شاء الله عند الحسين ماكو شيء بعيد، ان شاء الله يصير الخطة ببالنا هاي ان شاء الله، بركة الله سنة الجاية ان شاء الله، بحيل الله، بركة الله يصير هاي عندنا ببالنا شيء ان شاء الله يصير، واذا صار ان شاء الله واحنا عادلين، وان شاء الله نعود اللقاء ان شاء الله ونصور ان شاء الله، ان شاء الله حيل الله. تطور، قلت لك التطور، احنا لازم نتطور. هو شيء تطور، هو تطور، كل واحد يحب يشوف موقفه احسن من الثاني، مزاوده ترى هي، يعني قضية الحسين مو قضية مو سهلة، فاحنا ان شاء الله قال اقول لك هذا اللي نحبه احنا، والراحة راحتهم، مش راحتهم، يقولون يطلعون من عندك وهم مرتاحين، نعم الله يجزاك الله الخير، هاي اللي نريدها، ونسال الله القبول ان شاء الله. جزاك الله خير وموفق ان شاء الله. وفق الجميع. ممنون. الله يحفظك.